سراول تاع الاخوان يجيبوهم غير صغار. طحطاحه ومن بعد تفوت دير دوره في الباله. كاش باله الحلت جديدة، هذه هي الرشقه. هنا تانيك تلقى الحر تانيك تشريها بسومه شابه. هذه هي تشمشيطه، راك فاهم، تشمشط على روحك ما في غير فاهم. وحنا ما غاديش ندخلوا منا، غادي ندير لكم دوره خفيفة في الساحة في وسط البلاصيطه. كانوا بكري هنا يبيعوا les portables، يبيعوا en même temps دايرين الباله، والجمعة والسبت يبيعوا la موطويات. اليوم parce que jour semaine، يوم الحد c'est normal. خاوية الباله، الناس تمشط تمشيطه. تشري تيكو من الباله خير ما تشري تريكو جديد، وتلقى خير من تريكو جديد. هذه هي. خاطر دروك شناهو راهم فاهم عرفتي كيفاش، شناهو هما اللي حاكمين السوق. 40 mille. احنا بغيت نديركم vite فيها هكاك دوره. شو هذا راه عندها الغاشي صلى. هذه لا بورصة. هذا ديباردور. طيزون هذا 80 خاي 80 80. يلا والله طيزون خويا طلا بوكس. On trouve de tout. كلش هنا تريكويات يمشي تاع كارفور. لا ناسي، لا راني غلط. هذه هي الناس قاعد تجي تمشط على روحها، تمشيطم قمايج. وطيح فيه حاجة شابه، des fois طيح فيه حاجة شابه. Voilà un petit tour vite fait pour vous faire plaisir les DZ، باش تشوفوا معانا الرشقه هكا. كي شغل انت راك في بعباس وراك في الحفرة. درتو دوره معانا 20 mille tricot. ايوا qui dit mieux، qui dit mieux 20 mille tricot. هذه هي الرشقه. منا تهود ال marché تاع قراباك. انا ما مشيتش عليهم، على بالكم علاش صار لهم كيما la Bastille، ما يخلوكش تخير، و en plus de ça يدغل لك الخامج بوسفور، وزيد يدغل لك الخامج. هذه هي المشكلة تاع قرابة. لماذا ما نشريش عليهم كيما هاد البعويده اللي شريتها؟ هاد البعويده اللي شريتها كون شريتها من قرابة ما يخلينيش نخير. Déjà هذا كي شغل فاهم تا زعزمتها انا، قلت نخير خويا ما خيرش، راني باغي نشري بدراهمي. Donc هذه هي، هما ما يخلوكش تخير. وفي la Bastille ما يخلوكش تخير، mais السلعة باينة كيما هكاك مستفه شابه وكلشي، ما يديرولكش الخامج في la Bastille. بصح هنا c'est le contraire، هنا يديروا لك الخامج، هنا ما يخلوكش تخير وزيد يديروا لك الخامج. Alors que في la Bastille ما يخلوكش تخير بصح ما يدغلكش الخامج. ندير لكم un petit tour هكاك باش تشوفوا شوية الرزقه. الشاب الباوي خوه 15 mille. شوفوا شوية منا. باش تشوفوا شوية l'ambiance هنا تاع القرابة. Parcours. صح cool cool. حيه زينة. من هادي يبيعوا الاعشاب، يبيعوا الحوانيت هنا. وهنا تانيك مخلطه قش مع ال ماشي ماشي هذا. سقي يا عطشان. شوفوا شوية الرزقه هنا تاع القرابة، العنب هو ما شاء الله على كل نوع، على كل نوع ما شاء الله. وتسمي خوك طيب طيب وحلو وتسمي. فهمي الخوف. Bon marché القرابة ما غاديش ندخل la prochaine fois ان شاء الله parce que راني مقلق. والله لا حلوة على رقبتي كريم. باينة ندير لكم un petit tour vite في هذه شابه، هذه تاع 500، هذه تاع بعويده دخلت بقوة. شعرها بعويده خي، شعرها بعويده صغيرة على اللي ديتها لي، اللي ديتها لي 35 قال لي كبيرة على هذه، بعويده مليحة. Bon منا على بالكم غير نساو صوالح وكلش، je vais raccrocher ونعاودو نولو. اوري دي زاد خرجنا، حبست la vidéo parce que y avait trop de نساء، alors حبست la vidéo. Bon منا من هذا المنبر les DZ، j'espère que ça va vous faire plaisir. هادو les vidéos قصرتو معانا شوية، طحطاحه شوية منا شوية قرابة. شفتو داك الشورت تاع ال boxeur هذاك قادر يكون شورت تاع مايك تايسون. خاصك البالا تجي من كاع العالم، fort possible يكون الشورت تاع مايك تايسون. كاكو. المهم les DZ من هذا المنبر نقول لكم تحياتي الخالصة اليكم، و à tout à l'heure si نكسرو ensemble. هذه هي جولة خفيفة في مدينة سيدي بلعباس. من ذاك راني مقلق وكلش ما خرجت غير 5 5، كانت عندي واحد العفسة نديرها في البلاد، ومن بعد انا قلت je profite l'occasion منها نقصرو ensemble ترافقوني، ومنها نقصر معاكم انا ثاني. OK راه بال DZ لا غادي نعاودو نولو، راه الساعة touché même pas، ما قعدتش شحال درت كاع واحد 40 دقيقة même pas. OK هذه les DZ، تحياتي خالصة اليكم. اللي راه خدام ربي يعاونه، واللي راه مريح ي profiter، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. السلام عليكم عرب DZ، ciao ciao.